في الاول ديال ليكزارسيس فاش بدينا لينونسي ديال ليكزارسيس قالنا ان هاد لونتربريز هادي سويت انها تبريزونتي لو bilan et le CPC prévisionnel ديال ليكزارسيس n plus 1 et pour présenter هاد le bilan et هاد le CPC il doit passer de par plusieurs étapes. Il y a l'étape où là, le budget, il doit établir le budget des ventes, le budget des achats, des autres charges externes, et ainsi de suite. Donc, d'abord, on a présenté les différents tableaux, les les étapes, باش نصاوبوا le bilan prévisionnel et le CPC prévisionnel. D'abord, j'ai le temps باش نبداو بالbilan, نصاوبوا le bilan ديالنا باش نفيناليزيو هاد l'étude ديالنا بقات لنا غير l'étape ديال الbilan prévisionnel au CPC prévisionnel. هاد لي دو طابلو اللي درنا على قبل ما هاد الخدمه كامله راه ساهلين بزاف ديال الناس كيتخلعوا منهم باغ كونطخ راهما راه ساهلين بزاف يفو ميتريزي غير لي كالكول ديالنا او نيفو ديال لي طابلو الاولانيين اللي صاوبنا وسورتو في لو طابلو ديال البودجي دو تريزوري علاش حيت هاد لي طابلو بجوج اش كنديروا فيهم كنشدو غير لي مونطون اللي صاوبنا في هادوك لي طابلو الاولانيين كان غير ندير لهم غير الغوكلاسمون غير كنستفوهم في هاد لي طابلو هادو صافي دونك ما كنقلبوا على حتى شي حاجه اخرى لو سول كالكول اللي كان اللي خصنا نردو منه البال هو لو ريزولتا علاش حيت لو ريزولتا اللي خص يخرج لينا في لو بيلون خص يخرج لينا بحالو في لو سي بي سي كاين اللي كيقول انه كيفضل انه يبدا بلو سي بي سي بريفيزيونيل حيت لو ريزولتا ساهل يتحسب وكيمشي كياخذ هذاك لو ريزولتا وكيرومبلاسيه في لو بيلون وفي لو بيلون كيخرج ليه الحساب غلط كيترون يقدر هو يكون عنده لو بيلون صحيح alors que le CPC عنده فيه غلط و بيسكو عنده سي بي سي غلط لو ريزولتا غيخرج ليه غلط منين غيشد لو ريزولتا ديال لو سي بي سي اللي هو في الاصل خطا غيحطو في لو بيلون ميم سي هذاك لي زيليمون اللي حط في البيلون صحاح راه زاد عليهم ان اوتر اليمون اللي هو الريزولتا زاد عليهم ان اوتر اليمون غلط غيخسر ليه البيلون غيبقى مدابز مع البيلون ديالو غيبقى كيترون ليدي سي كو ولا ليسونسيال سي كو انه يخرج لنا لي دو ريزولتا يخرجوا لنا بحال بحال ماشي كنحسبوا غير طابلو واحد ونمشيو نعوضوا بداك لو ريزولتا اللي خرج لينا نعوضوا في الطابلو الاخر بحال مثلا كيف كيديروا الاغلبيه يحسب يصاوب السي بي سي وكيحسب لو ريزولتا كونطابل كيدير برودوي موان شارج كيعطي ان ريزولتا كيمشي كيرومبلاسي في لو طابلو ديال البيلون الا كان عندك الطابلو ديال البيلون صحيح الا كان طابلو سي بي سي صحيح والطابلو ديال البيلون صحيح راه ما غيأثرش عليك ولكن الا كان عندك لان دي دو واحد من هاد لي طابلو هذا عندك فيهم مشكل راه داك الريزولتا واخا يكون صحيح اللي خرجتي اللي حسبتي يكون صحيح راه الطابلو الاخر فيه غلط راه غادي يأثر عليك اذا هنايا ما درتي حتى شي حاجه غتبقى مرول ما عرفتيش الغلط فين كاين يلفو ميو كو اننا نحسبوا كل طابلو بوحدو نحسبوا ليه الريزولتا ديالو اللي خرج لنا ماشي بحال بحال كنعاودوا نفيريفيو غير لي مونطون مثلا نحسبوا لو سي بي سي بريفيزيونيل ونحطوا لو ريزولتا ديالو دو كوتي ونمشيو نحسبوا نصاوبوا لو بيلون بريفيزيونيل بحال الا ما صاوبناش لو سي بي سي ونحسبوا لو ريزولتا في لو بيلون نحسبوه منين غنحسبوه ا بارتير دو بيلون اون كومبار لي زيليمون لي ريزولتا بجوج الا عندنا لو ميم ريزولتا راه ماشي مشكل راه الحساب عندنا صحيح الا كان عندنا مشكل او نيفو ديال كانت عندنا اون ديفيرونس في الريزولتا كبيره عند خرجنا ان مونطون في الريزولتا دو سي بي سي بوحدو ان اوتر مونطون في لو ريزولتا ديال البيلون بريفيزيونيل بواحد اخر اللي مخالف عليه هنايا عندي مشكل جو دوا فيريفي لي زيليمون ديالي واش هما هادوك ولا ماشي هما هادوك كنمشي كنفيريفي الطابلو الاولاني ونفيريفي الطابلو الثاني الا لقيت الطابلو الاولاني راه صحيح لي مونطون اللي حطيت كلهم اكزاكت دونك هذاك الريزولتا اللي خرج ليا راه صحيح المشكل كاين عندي في الطابلو الثاني كنمشي كنفيريفي لو طابلو الثاني حتى كنلقى المشكل ديالي ولا العكس كنبدا باي طابلو دونك ليدي تاع انني نبدا بالسي بي سي ونبازي على داك لو ريزولتا ديال السي بي سي هو علاش نبازي دونك راه غالطه 100% يقدر يكون عندك مشكل في السي بي سي والبيلون عندك صحيح ولكن الريزولتا اللي خرجك في السي بي سي غلط غتمشي تخسر البيلون ديالك وغتبقى مرون تاع على اساس ان السي بي سي عندك صحيح خصنا نصاوبوا كيف قلت لكم كل طابلو بوحدو نحسبوا ليه لو ريزولتا اي اون كومبار لي ريزولتا ديالنا نحسبوا لو بيلون ديالنا ونحسبوا الريزولتا ديالو ونمشيو نحسبوا السي بي سي بحال الا ما عندناش الريزولتا ديال السي بي سي من بعد غادي نكومباريو ما بين لي دو ريزولتا نبداو بلو بيلون اغلبيه ديال جوسكا بريزون اغلبيه ديال لي مونطون اللي غنحطو في البيلون راه ديجا صاوبناهم في لي طابلو بريسيدون دابا بقاو لنا شي حوايج اللي مازال ما حسبناهمش غنحسبوهم في هذا الريكتانجل الازرق راه درت لكم درت كيفاش كان كيتحسبوا نبداو بلو بيلون بارتي باغ بارتي نبداو بالبارتي ديال لاكتيف لاكتيف كنقسموها على 4 ديال لي كولون لا كولون الاولى كنديروا فيها بوست كنسميو فيها لي كونط اللي غادي نخدموا فيهم لا بارتي الثانيه كنديروا لي فالور بروت لا بارتي الثانيه كنديروا لامورتيسمون ديال هذوك لي فالور لا فالور الرابعه كنديروا فيها لا فالور نيت يعني كنشدوا لا فالور بروت كنحيدوا منها لامورتيسمون كتبقى لنا لا فالور نيت
نبداو بالاكتيف. اول كونت كيكون هو لي زيموبيليزاسيون. لي زيموبيليزاسيون اشنا هما دوك لي ماشين ولا الماتيريال اللي عندنا في وسط الشركه، كنحطوا لا فالور بروت ديالهم. كيفاش كنديروا ليها؟ شوفوا معايا في الريكتونغل. لا فالور بروت عندنا هي 27000 درهم زائد 27000 درهم. منين جبناها من لو بيلون اللي داز، لو بيلون بريسيدون. راه عندنا ديجا قبل ما نبداو هاد ليكزارسيس لونتربريز عندها ديجا عندها دي زيموبيليزاسيون وحطها لا فالور ديالهم بروت في لو بيلون ديال ان. غنمشيو ناخذوا هي 27000 درهم زائد اشنو اون ديجا acquérir واحد دو زيموبيليزاسيون في وسط ليكزارسيس. الى عقلتو قالوا لنا في لو ديبي ديال ليكزارسيس شرات لونتربريز واحد الماتيريال ب 240 تي تي سي وشرات ان اوتر ماتيريال ب 331,20 تي تي سي. اشنو غادي نديرو؟ خصنا نجمعوا لا سوم ديال لي دو، نزيدوا هاد لي زيموبيليزاسيون جداد، نزيدوا لا فالور ديالهم على لا فالور ديال لي زيموبيليزاسيون القدام. وكيفاش غادي نديرو حتى كنحسبهم؟ كنديرو لا سوم الجداد زائد القدام. ولكن الجداد حنا في هذا ليكزامبل عاطينا لو مونطون اون تي تي سي، وحنايا كنعرفوا كنعرفوا انه في لو بيلون كنحطوا لي مونطون اور تاكس. اش غادي نديرو؟ غادي ناخذوا هذاك لا سوم ديال لي زيموبيليزاسيون اللي شرينا في هذا العام هذا وغنقسموها على 1.2 على واحد. كيف علاش بالضبط 1.2؟ حيت عندنا لو مونطون تي تي سي وباش نرجعوه لأور تاكس خصنا نقسموه على واحد زائد لو طو دو تي في. ولو طو باش شرينا هاد لي دو زيكيبمون شرينا ب 20%، يعني واحد زائد 20% هي 1.2. غنشدو 240 زائد 331.20 لو تو ديفيزي باغ 1.2 زائد 27000 درهم ديالنا اللي عندنا في البيلون بتعطينا في التوتال هي 27446. حيت لا سوم ديال لي زيموبيليزاسيون اللي شرينا في هذا العام هذا اور تاكس هي 476. هذا هو لو مونطون. 27476 هو لو مونطون بروت ديال لي زيموبيليزاسيون، هو اللي عندنا هنايا دابا في البيلون في لابارتي ديال لاكتيف. لامورتيسمون كيفاش غادي نحسبوه؟ غنحسبوا التوتال ديال لامورتيسمون ديال هاد 27476 كامله. نعاودوا نرجعوا لهذاك الريكتونغل حيت عندنا فيه الشرح، شارحين كيفاش كنحسبوه. دونك امورتيسمون اش كيساوي 18700. منين جبناها 18700؟ جبناها من لي زامورتيسمون اللي عندنا في البيلون بريسيدون. غنمشيو لامورتيسمون غنلقاو فيه 18700 ديجا. هي لا فالور ديال لي زيموبيليزاسيون اللي كانوا عندنا واللي امورتينا في هاد لا بيريود بريسيدونت، زائد لامورتيسمون ديال هاد العام هذا. هاد لي زيكيبمون خدمنا بهم 12 شهر. في هاد ليكزامبل خدمنا 12 شهر. دونك غيبقى عندنا 12 على 12 هي واحد، ما ياثرش علينا. اذا كيفاش غنديروا حتى كنحسبوها؟ خصنا نزيدوا غير لا بارتي اللي مختصه بهذا العام هذا. وقالوا لنا ان لي زيكيبمون ان هاد لي زيموبيليزاسيون سون امورتيسابل سور 10% بلو بورسونتاج ديال 10%. اش غادي نديروا؟ كيفاش غنديروا حتى كنحسبوا لامورتيسمون ديال هذا العام هذا بالضبط؟ غير هذا العام هذا اللي هي في هذيك لا بارونتيز 227476 فوا 10% فقط. ما نديروش الشهور. علاش؟ حيت كونسومينا 12 شهر. كون كونسومينا مثلا 3 موا غنديرو عاوتاني فوا 3 سور 12 ولا 4 سور 12 على حساب شهر كونسومينا. دابا بيسكو كونسومينا 12 موا 12 سور 12 هي فوا 1 ما كيتبدل ليا والو. زائد كنزيدو عليها لامورتيسمون ديال داك العام، هي اللي درنا دابا. هي علاش درنا 18700 زائد لامورتيسمون اونتر بارونتيز ديال هذا العام هذا بيعطيني 21447.6. ما كنحسبوش غير فقط ديال هذا العام هذا وكنحطوا غير ديال هذا العام. لامورتيسمون كنديرو الكومول دامورتيسمون يعني هاد لا بيريود اللي دازت كامله اللي دوزو عندنا هاد لي زيكيبمون في هاد لا بيريود اللي بقاو عندنا هاد لي زيكيبمون كاملين كنديروا لهم لامورتيسمون بوندون لا بيريود كامله، ماشي غير كل عام بوحدو. حيت باش يبقى لي ليكيليبر وسط البيلون. علاش؟ باش نديرو فالور بروت موان لا سوم ديال لي زامورتيسمون تعطيني لا فالور نيت. باش او كا او الا بغيت نبيع انا مثلا هذاك الماتيريال كنمشي لا فالور نيت ديالو، حيت ديجا كنشوف انا بشحال البري باش شريتو والبري اللي كونسوميت. هذاك لو ريست هو ولا ديك لا فالور نيت هي باش خصني نبيع هذاك ليكيبمون. دونك كنحسبوا قلنا لا سوم، كنديروا لا سوم ديال لي بيريود بريسيدونت زائد هاد لا بيريود اللي خدمت انا هاد العام هادي. لامورتيسمون ديالهم كاملين هو اللي كنحطوه في لا كولون ديال امورتيسمون. لا فالور نيت اشنو كنديروا؟ كنشدوا لا فالور بروت موان لا فالور ولا توتال دامورتيسمون كيعطيني لا فالور نيت.
في هذا ليكزومبل هذا 27476 نقصوا منها لامورتيسمون جوسكا بريزون اللي هو 21447.6 غتعطيني 6028.4. هذه هي لا فالور نيت ديال لي زامورتيسمون اللي عندي انا دابا في وسط الشركه. هذا بالنسبه لي زيموبيليزاسيون. ندوزو لو كونت الثاني اللي هو لي ستوك. لي ستوك ولا لي زوتر اليمون ما كنديروش ليهم لامورتيسمون، كنديرو لامورتيسمون غير لي زيموبيليزاسيون فقط، هما اللي كنديرو لهم لامورتيسمون. لي ستوك عندنا لا فالور بروت عندنا 3670. منين جبناها من لو بيلون بريسيدون. خصنا نردوا البال لواحد لانفورماسيون عندنا في لي دوني. غتلقاو انها قالت لك لونتربريز او نيفو ديال لي زاشا في لي زانفورماسيون على لي زاشا. قال لك لونتربريز سويت نو با فاريي سون نيفو دي ستوك، يعني انها ما بغاش تبدل لي ستوك ديالها. داكشي علاش كتشري لي زاشا ديالها كديرهم شهر قبل، بويسكو انها ما بغاش تبدل لو نيفو دي ستوك. غيبقى عندنا ستوك هو ما غنبدلوش. حنا هادي انفورماسيون هما قالوا لنا ان لي ستوك ما كيتبدلوش لينا. غنمشيو ناخذوا لي ستوك اللي عندنا في البيلون تاع داك العام هو 3670 هو اللي غنحطوا لهم، وبيان سور ما كنديروش لامورتيسمون، وكتبقى نفس لا فالور نيت هي لا فالور 3670. ندوزو لو كونت الثاني اللي هو كريونس كليون. هاد كريونس كليون هي 2232. منين جبناها؟ هي اللي جبناها في لو طابلو الاولاني ديال لي فونت. حنا كنتعاملوا حنا في لي فونت كنتعاملوا مع الكليان، بويسكو دابا بغينا نشوفوا الكريونس كليون شحال انا باقي كنتسال لي كليون ديالي. خصني نرجع للطابلو ديال لي فونت. نرجعوا للطابلو ديال لي فونت. ها هو الطابلو ديال لي فونت، ها هو ليليمون اللي حطينا هنايا. هذه اللي بقات لينا في البيلون بريفيزيونيل هي 2232، وهي اللي حطينا هنا لتحت وقلنا راه اليمون ديال البيلون ولا انفورماسيون ولا مونطون كنحطوه في لو بيلون بريفيزيونيل. وهذا المونطون اش من كونت؟ كنرجعوا نشوفوا الطابلو ديالاش ديال لي فونت، بيسكو انا اللي كنبيع لمن كنبيع لي كليون. وهذا المونطون هذا اني با انكور ريغلي، يعني باقي كنسالوه لي كليون. ومني كنسال الكليون اش كيتسمى الكونت؟ كيتسمى كريونس كليون. غنرجعوا حتى هاد لو مونطون، دونك لي ميم زيليمون اللي درنا بالخضر في لي طابلو غنرجعوا غنلقاهم في لو بيلون بريفيزيونيل ديالنا. نرجعوا دابا لو بيلون ديالنا. فوالا دونك كريونس كليون عندنا اللي لقينا في الطابلو ديال بودجي دي فونت هي 2232. كنشدوها كنحطوها هي حنا ديجا حسبناها. وداكشي باش قلت لكم انا يلفو ميو كو انكم تعزلوا لي مونطون ديستيني للبيلون باش كنكون كنصاوب الطابلو. كنخرج منه دو اليمون بلوتو كنخرج منه 3 حتى 4 ديال لي زيليمون. كنخرج اليمون اللي انفورماسيون اللي كنحتاج للبيلون، انفورماسيون اللي كنحتاج لو سي بي سي، انفورماسيون اللي كنحتاج للطابلو ديال تي في، وانفورماسيون اللي كنحتاج لو طابلو ديال بودجي دو تريزوري. كنخرج هاد لي زانفورماسيون كنعزلهم باش منين نوصل لشي طابلو منين نحتاجهم نعرف راسي فين كاينين، ما نبقاش كنقلب عليهم. نيشان نمشي للطابلو اللي بغيت كنعرف لانفورماسيون فين كاينه، ما نبقاش نتوضر وما يضيعش ليا الوقت بزاف. حتى هي ما كنديروش ليها لي زامورتيسمون. لي كريونس كليون اونتر بارونتيز كنديروا لهم دي بروفيزيون، ما كنديروش امورتيسمون، وداكشي باش ما كنديروش المونطون ديالهم هنايا. كتبقى لا فالور نيت هي لا كونت دو ليس. هاد لا كونت دو ليس كيفاش درنا حتى حسبناها؟ غنرجعوا لهاد الريكتانجل هذا. حسبنا لا كونت دو ليس. قالوا لنا كو انه في لي زانفورماسيون اننا في التريمستر الاول كنخلصوا 40 كيلو درهم، في التريمستر الثاني والثالث والرابع كنخلصوا 37.3. فوالا كنخلصوا 37.3 بوندون 3 تريمستر، يعني في لا فان ديال جوان، لا فان ديال سبتمبر ولا فان ديال ديسمبر كنخلصوا 37.3. داكشي علاش درنا 37.3 ملتيبليي باغ 3 زائد 40 اللي خلصت في الاول. في لو توتال هي 158.5. هاد لو توتال هذا هو لا كونت دو ليس. غنحطوه هنايا، نجمع التوتال ديال لي زاكونت دو ليس هو لو مونطون اللي كنحط هنايا، وحتى هو كنحطو في لا فالور بغيت وكنحطو في لا فالور نيت. حتى هو ما كنديروش ليه لامورتيسمون. لا كيس قالوا لنا اون انفورماسيون كو انها عندها لونتربريز بدات ليكزارسيس ديالها الى كومونسي ليكزارسيس بواحد لا ديسپونيبيليتي ديال 15 كيلو درهم. عندها ديسپونيبيليتي ديال 15 كيلو درهم، ولكن ما بغاتش تقيسها، ما بغاتش تخدم بها، بغات تخليها هي. داكشي علاش كنجيو كنخليو لو كونت اللي عندنا في البيلون هو بحال كيف درنا في لي ستوك. غنجيو نشوفوا تريزوري اكتيف. تريزوري اكتيف علاش زدنا هذا الكونت هذا؟ غنرجعوا لو طابلو ديال البودجي دو تريزوري، غنشوفوا بشحال سالينا لا بيريود ديالنا. ساليناها بهاد ليليمون، بهاد لو مونطون هذا
2894.72 وخرجنا افيك ان سين بوزيتيف، يعني عندنا بلوس، بيسكو بلوس يعني فلوس ديالنا. وديجا الا عقلتوا فاش كنا كنخدموا في لابارتي ديال كنخدموا الطابلو ديال البيدجي دو تريزوري، قلنا ولينا كنخدموا فلوسنا حنا ما كنتسلفوش، يعني هاد الفلوس هادو ديالنا حنايا. داكشي باش كان باش قلنا تريزوري اكتيف، يعني فلوس ديالنا. سي جامي اون ا كومونسي سالينا ليكزارسيس ديالنا بواحد تريزوري نيجاتيف، يعني اننا ما قدرناش اننا نوفروا فلوسنا، باقي كنتسلفوا، غنحطوا تريزوري باسيف، ما غنحطوهاش في لاكتيف. اذا غناخذوا هذاك لو مونطون هو اللي حطيناه هنايا، عقلوا مزيان 2894.72 اللي عندنا هنايا هو اللي غنلقاو في لو بيلون بريفيزيونيل 2894.73 هو هذا اللي هنايا، حتى هو ما كنديرش لامورتيسمون، دونك لا فالور نيت كتبقى هي. نرجعوا نمشيو دابا نشوفوا لا بارتي ديال الباسيف. لا بارتي ديال الباسيف فيها دو كولون ديال البوست اللي كنديروا فيها لي كونط، و كولون ديال لي فالور كنحطوهم هما. الكابيتال راه عندي نيشان في لو بيلون كناخذو هو لو ريزولتا، ما كنحسبوش دابا هاد لو ريزولتا درتو لكم بالاحمر، ما كنحسبوش دابا، حتى كنعمر لو بيلون ديالي وكنحسب لا ديفيرونس. الريزيرف اشنو هاد الريزيرف هادي؟ نرجعوا هنا نشوفوا كيفاش درنا حتى حسبناها. الريزيرف منين جبناها؟ اولا عندنا ديجا اون انفورماسيون قالوا لنا كو ما عطاوناش الريزيرف في لانفورماسيون، ولكن حنا خصنا نستنتجوا هذا الكونت هذا. كيفاش نديرو تنستنتجوه؟ غنمشيو لا بارتي ولا لانفورماسيون متعلقه بلي ديفيدوند. قالوا لنا كو ان هاد لونتربريز بغات انها ديستريبيوي 40% من لو ريزولتا ديال العام اللي فات سو فورم دو ديفيدوند، يعني بتخرج 40%. شحال بقى 60%. هي علاش درنا هنايا الريزولتا كان 300، داكشي علاش درنا هنا الريزيرف 300 كيلو درهم اللي هو لو كونت ولا اللي هو الريزولتا ديال داك العام، فوا 60% اللي بقات. علاش 60%؟ حيت 40% خرجناها، بقات عندنا 60%، عطاتنا 180 كنخلي من ما خرجناش كنخليوها في لو كونت ديال الريزيرف. الريزيرف فاش كاين هذا الكونت هذا شي فلوس اللي بقات من الريزولتا ما فرقناهاش كنحطوها في لو كونت ديال الريزيرف. هذا هو المعنى ديال الريزيرف. تنخليوها من بعد تنشوف واش غنديروا بها. لومبران، انتبهوا مزيان الحساب ديال لومبران حيت راه مهم وبزاف ديال الناس ما كيعرفوش يديروه حتى كيحسبوه. ديجا البيلون اللي عندنا في الاول عندنا في لومبران عندنا 5000، ما عندناش 4700. علاش؟ حيت لومبران خديناه في شهر 7 ديال داك العام، وما غنردوا لانويتي الاولانيه حتى شهر 6 ديال هذا العام هذا، ودرنا البيلون ديال داك العام درناه في شهر 12، يعني في شهر 12 باقي عندنا 5000 درهم. داكشي علاش لومبران عندنا 5000 في البيلون عندنا 5000 حيت باقي لا بنك كتسنى 5000. ولكن في شهر 12 ديال دابا حنا ما بقاش كتسنى 5000. علاش؟ حيت قبل ما نصاوبوا هذا البيلون هذا خرجنا لانويتي الاولانيه الا عقلتوا. منين خرجنا لانويتي الاولانيه لا بنك ما بقاتش كتسني 5000. نجيو نفهموا هنايا باش نفهموا البرينسيبال ولا نفهموا البرينسيپ ديال لومبران. لا بنك سلفتني 5000 درهم، هذا المونطون ديال 5000 درهم كيتسمى برينسيبال، كنسميوه برينسيبال، يعني لو مونطون اللي سلفتني لا بنك. انا فاش كنبغي نرجع ليها لو رومبورسمون كنرجع لو برينسيبال اللي هو 5000 درهم زائد لانتيغي. في هذا لو كا عندنا افيك ان تو ديال 10%، يقدر يكون 12 يقدر يكون 7 يقدر يكون 8 يقدر يكون بو امبورط، كنبدلو لو بورسونتاج. دونك انا فاش كنبغي نرجع لا بنك فلوسها كنرجع ليها لو برينسيبال زائد لانتيري. اذا لانويتي فاش اشاك فوا كنبغي نرجع ليها اون انويتي، لانويتي اللي كنرجع ليها سو كومبوز ديال جوج ديال لي مونطون، برينسيبال اللي هو هنايا زائد لانتيري اللي هو 10%. وانا شحال رجعت لانويتي ب 800 درهم، بيسكو رجعت 800 درهم انويتي كامله. خصني نفرق ما بين لو برينسيبال زائد لي زانتيري. علاش خصني نفرق البرينسيبال؟ باش نعرف شحال بنسيزي عندي هنايا في هذا الكونت هذا، حيت لانتيغي ما عنده حتى شي علاقه بهاد 5000 درهم، ما داخلش فيها لانتيغي. لانتيغي اللي كنخلص راه فوق 5000 درهم، خصني انا نرجع 5000 درهم زائد اون بليس دو 5000 درهم خصني نرجع لانتيغي. كيفاش ندير حتى نحسب البرينسيبال؟ ما نقدرش، ما عنديش اون انفورماسيون باش انني نحسب لو برينسيبال. كيفاش هما حسبوا ديجا هاد لانويتي؟ ما عنديش اون انفورماسيون ديال الحساب ديال لانويتي كيفاش داروا تحسبوها، ولكن نقدر نحسب لانتيغي. اسهل حاجه كنحسب بها هي لانتيغي. علاش؟ حيت كنعرف ان لانتيغي لا فورمول ديالو هي سي اللي هو البرينسيبال فوا اي اللي هو لو تو دانتيغي فوا ان اللي هي لا دوري. لا دوري عندي 12 شهر كتولي هي 1، 12 على 12 هي 1. لو برينسيبال عندي هو 5000 درهم، سلفتني لا بنك 5000 درهم فوا لو طو اللي هو 10%. اذا انا بوندون 12 شهر جي كونسومي 5000 درهم افيك ان تو دو 10%. اذا خصني نخلص لانتيري ديال 10% اللي هو 500 درهم.
لانتيغي اللي خصني نخلص على لانويتي الاولى هو 500 درهم، وانا شحال خلصت في لانتيغي في لانويتي؟ خلصت 800، وقلنا 800 كتكون من البرينسيبال زائد لانتيري، وفي هذه الحاله لانتيري كيتساوي 500. اذا باش نخرج البرينسيبال دابا نولي مجهول، عندي مجهول واحد، كان في الاول عندي المجهول هو لانتيغي والبرينسيبال، دابا لقيت لانتيري بقى لي البرينسيبال. اشنو غادي ندير؟ غنحول 500 للجهه الاخرى، غتولي البرينسيبال اش كيساوي؟ كيساوي 800 درهم ناقص 500 هي 300. اذا لانويتي ديالي فيها خلصت فيها 500 درهم ديال لانتيغي زائد 300 ديال لو برينسيبال. دابا عرفنا شحال رجعنا من هاد 5000 درهم، شنو هو لو مونطون اللي رجعنا لابونك في لانويتي الاولى؟ رجعنا 300 درهم. اذا ما بقاتش لابونك كتسالني 5000، كتسالني شحال؟ كتسالني 5000 ناقص 300 درهم اللي هي 4700. لو برينسيبال بوندون ولا في لو 31 12 ان بلس 1 فاش نبغي نديرو البيلون كيساوي 5000 ناقص 300 درهم، ناقص 300 هي 4700. ردوا البال مزيان في الحساب ديال لومبران، في الكالكول ديال لومبران. الا كنت انا غنصاوب لو بيلون ديالي ابري لو رومبورسمون كندير هذا الحساب هذا. علاش؟ حيت انا رومبورسيت لانويتي الاولانيه، يعني رجعت ليها 300 من البرينسيبال، ما بقاتش كتسالني 5000، كتسالني 4700، حيت 5000 درهم رجعتها ليها. امتى هذا الشيء؟ من بعد لو رومبورسمون. في لو كا فاش كان ندير انا، ردوا البال هذه اونتر بارونتيز، الا انا غنصاوب لو بيلون ديالي قبل من لو رومبورسمون، سي جامي مثلا لو رومبورسمون، هذا ليكزومبل لو رومبورسمون في شهر 6، انا بغيت درت ليكزيرسيس ديالي غير حتى لشهر 3 ولا شهر 4 ولا شهر 5، حتى لشهر 5 مازال ما خلصتش انا لومبران، مازال ما خلصتش انا لانويتي، يعني ما خصنيش نبدل هذا الكونت هذا، خصو يبقى فيه 5000 درهم. علاش؟ حيت مازال ما رجعتش ليها لانويتي اللي فيها 300، باقي كتسالني 5000، خصني نخلي 5000. اذا ما كنبدلهاش. انا ردوا البال امتى كنديروا الغومبورسمون دو لانويتي وامتى كنحبسوا ليكزيرسيس ديالنا. اذا كنا كنحبسوا ليكزيرسيس افون لو رومبورسمون ديال لانويتي ما كنبدلوش لو مونطون ديال لومبران حيت ما رجعناش ليها لو برينسيبال. الا انا رجعت لو مونطون ولا انا الا درت لو بيلون ديالي ابري لو رومبورسمون ديال لانويتي كيخصني نحسب، ندير بحال هذا الحساب هذا ونخرج لانتيغي ونخرج لو برينسيبال ونحسب شحال بقات ليا في لومبران ديالي. في هذا ليكزومبل بقات ليا 4700 اللي كنحط هنايا. لانتيغي ابايي، حتى هاد لانتيغي ابايي كيدير المشاكل، هو راه ساهل ولكن كيدير مشاكل. وردوا البال راه لانتيغي ابايي في لو بيلون ماشي هو لانتيغي اللي كنحسب في لو سي بي سي، ديجا اي سون با لي ميم كونت. هذا انتيغي ابايي، لو سي بي سي شارج دانتيغي. غنوصلو سي بي سي غنفهم نشرحو شنو هي شارج دانتيغي. دونك في لو انتيغي ابايي اشنو كنحسب؟ ها هي عندي هنايا انتيغي ابايي ريلاتيف او موا، في هذا ليكزومبل هذا او موا ديال متعلق بلي مواد 7 8 9 10 11 والموا 12، يعني 6 موا اون توتال. علاش؟ حيت انا امتى رجعت لانويتي؟ رجعتها في لو موا ديال جوان، في شهر 6، ومنين رجعتها كنرجع معاها لانتيري قلت. اذا في شهر 6 ما بقاتش كتساني لا بونك لانتيغي، كانت كتساني لا بونك لانتيغي من شهر 7 ديال العام اللي فات، وحنت خديت لومبران جوسكا لو موا ديال جوان. انا خلصت ليها في لو موا دو جوان، عطيتها لانويتي وخلصت ليها لانتيغي تاع 12 شهر اللي كونسومي، يعني في لو موا دو جوان ما بقاتش كتساني. انا امتى حبست؟ دابا حبست حتى لديسمبر، يعني كونسوميت لو موا دو جويي، كونسوميت لو موا اوت، لو موا دو سبتمبر، اكتوبر، نوفمبر، ديسمبر، هاد 6 شهور الاخرانيه في العام كونسوميت بها 4700، بقى عندي لومبران. دونك كونسوميت لومبران بوندون هاد لا بيريود، ولكن مازال ما خلصتش لانويتي الثانيه. امتى غنخلصها؟ حتى لشهر 6 ديال العام الجاي ان بلس 2. انا مازال ما وصلتش، يعني خصني نحسب لي زانتيغي اللي كتسالني لا بونك. انا جي كونسوميت 6 شهور ومازال ما خلصتش، يعني خصني نحسب شحال خصني نخلص. داكشي علاش انتيغي ابايي، يعني واحد لو مونطون كتسالو ليا لا بونك ابايي، خصني مازال نخلصو ليها، من توصل الوقيته خصني نخلصو ليها، ولكن خصو يبان عندي في البيلون. كيفاش غندير تنحسبو؟ بنفس لا فورمول ديال لانتيغي، سي فوا اي فوا ان. سي عندنا هو لو مونطون دومبران، ما بقاتش 5000 درهم ولا هو 4700، حيت انا من شهر 7 ما بقيتش كنكونسومي 5000، كنكونسومي 4700. علاش؟ حيت ديجا رديت 300. اذا لا باز دو كالكول ديالي تبدلات، داكشي باش كنقول لكم ردوا البال، ولات هي 4700 فوا 10% فوا 6 سور 12 فوا 6 على 12، حيت انا كونسوميت غير 6 شهور، تعطيني 300 و 235 ا رومبورسي افيك لا دوزيام انويتي. خصنا نديروها في لا دوزيام انويتي.
اذا كنشدوها 305 235 كنحطوها في انتيغي اباي. هي هذه اللي عندي هنايا. هكذا كيفاش كيتحسب لانتيغي اباي بور لو بيلون. هاد لا ميثود اللي درنا دابا غير ديال البيلون سي بي سي بوحدو. نكملوا لو بيلون ديالنا. الفورنيسور داشا كيتساني 900 منين جبناها من الطابلو ديال لي زاشا. الطابلو الثاني غنلقاو 900 درهم. فورنيسور ديال لي زوتر شارج اكسترن غنلقاو في لو طابلو الثالث ديال لي زوتر شارج اكسترن غنلقاو هاد لو مونطون هذا غادي ناخذوه. ديت سوسيال اش غادي ناخذو؟ غنمشيو ناخذوها من لو طابلو ديال لي فري بيرسونيل. لي ديت سوسيال قلنا هما لي شارج سوسيال هما لا بار سالاريال و البار باترونال. كنديروا لهم لا سوم كيعطيونا هو هذا ديال ديسمبر ديال لو موا ديسمبر. مازال ما غيتخلصوا حتى جانفي بروشان، ولكن حنا درنا دابا لو بيلون غنحطوهم هنايا. الا رجعتوا للطابلو راه غتلقاو هاد لي مونطون ديال 111.31. لا تي في ا بايي كنجيبوها من الطابلو ديال تي في حتى هي، حيت تي في كتخلص بشهر من بعد، ما كتخلصش نفس الشهر حتى الشهر اللي من بعد كنخلصوها. اذا التي في ديال ديسمبر ما خاصو حتى لجانفي، وحنا درنا قبل من جانفي درنا لو بيلون ديالنا. اذا غنحطوها في لو بيلون ديالنا هذه تي في ا بايي هي 300.16. غترجعوا للطابلو ديال البودجي دو تي في غتلقاوها في البيلون بريفيزيونيل. لو مونطون ديال البيلون بريفيزيونيل هو هذا. اش غادي نديرو دابا خصنا نشوفوا ليكيليبر ديال لو بيلون ديالنا. اش غادي نديرو؟ غنحسبوا هذا التوتال هذا صوف لو ريزولتا. ما غيكونش عندنا هذا لو ريزولتا هذا، ما غيكونش عندنا هذا الريزولتا. غنحسبوا هاد لا سوم ديال هاد لي مونطون هذا ما غتعطيناش 14992.63 غتعطينا ان اوتر مونطون. اش غادي نديرو؟ غنحسبوا هاد لو توتال هذا اللي عندنا هنايا كيعطينا نفس هاد لو مونطون. هاد لو توتال ديال لي فالور نيت غيعطيني 14992.63. هذا مزيان. هنايا ما غيعطينيش نفس المونطون، ولكن حنا اش كنعرفوا على البيلون ان بارتي اكتيف خصها تساوي ليا الباسيف. غيخرج لي ان ديزيكيليبر. هاد لو ديزيكيليبر هو داك لو مونك ديال الريزولتا اللي خاصني. غنشد هاد لي مونطون اللي بالكحل غنجمع ليهم لا سوم ديالهم وغنحسب لا ديفيرونس ما بينهم وما بين هاد لو مونطون هذا. هذيك لا ديفيرونس غتخرج ليا 4040.32. نتوما بيان سور غديروا غديروا الكالكول ديالكم، ما غتبقاوش معتمدين غير على الشرح اللي كنديروا على هاد لي ريبونس اللي عطيتكم. غتبعوا لي كالكول حتى هما غتمشيو معايا بالحساب. غتلقاو ملي غتحسبوا هاد لو مونطون اللي بالكحل، هاد لي شيفر اللي بالكحل غتحسبوهم ما غتلقاوش هاد لو مونطون هذا. وراه عادي، حاجه عاديه، حيت خاصني الريزولتا ما درتوش. داكشي باش درت لكم بالاحمر وقلت لكم حتى الاخر باش نلقاو كيفاش كنديروا. حتى كنلقاو كنديروا هاد لو توتال ديال لاكتيف موان توتال ديال هاد لي فالور بالكحل غتعطيني 4040.32. علاش غتعطيني 4040؟ حيت هاد 4040 il ne figure pas jusqu'à présent في لو بيلون، حتى كنلقاها عاد كنسيزيها في لو كونط ديال الريزولتا. كنلقاوه عاد كنسيزيوها، ماشي كنحطوها من الديبار، ماشي كنحسبوا السي بي سي عاد كنجيو كندير لها كوبي كولي. خصنا نلقاو ليكيليبر. هكذا كنخدموا لي بيلون بريفيزيونيل ديالنا. بقى لنا لو سي بي سي. لو سي بي سي ما فيهش بزاف عاوتاني، سهل من لو بيلون عاوتاني وقل من لو بيلون. لو سي بي سي شنو كنديروا فيه بارتي ديال لي شارج و بارتي ديال لي برودوي. شارج بلي مونطون ديالها، لي برودوي بلي مونطون ديالو. لي برودوي كنلقاو غير اليمون واحد هو لي فونت. كنمشيو البودجي دي فونت وكنلقاو لانفورماسيون اللي درنا بالزرق مكتوبه بالزرق في لو طابلو ديال لي فونت. ديجا قلت لكم انا في لي طابلو كاملين كنخرجوا منهم ان مونطون كنكتبوه بالزرق. هذاك الزرق اللي ديستيني زعما لو طابلو ديال سي بي سي بريفيزيونيل. منين غنمشيو لانفورماسيون اللي بالزرق غنلقاو فيها 33200. ونعاود نفكروا منين جبناها. درنا لا سوم ديال لو شيفر دافير اور تاكس. لا سوم ديال لو شيفر دافير اور تاكس ديال لي فونت ديالنا اور تاكس درنا ليهم لا سوم، جمعناهم عطاونا 33000 بوندون لا بيريود كامله ديال ليكزيرسيس ديالنا. عطاتنا 33200 جبناها. غنكوبيوها هنايا. غنمشيو لي شارج لي زاشا، نمشيو للطابلو عاوتاني لانفورماسيون بالزرق نشدو لا سوم ديال لي زاشا اور تاكس غنحطوها حتى هي. لي زوتر شارج اكسترن ديجا راه حسبناهم حتى هما، غادي نلقاو لانفورماسيون بالزرق غنشدو التوتال بالزرق. لي فري بيرسونيل حتى هما. لي دوتاسيون مازال ما حسبناهمش. غنجيو حسبنا تحت البيلون ولكن ماشي بحال البيلون، ماشي بحال السي بي سي. البيلون كنديروا التوتال ديال من اول نهار شرينا لي زيموبيليزاسيون حتى جاو القدام ولا لي بيريود بريسيدونت. ودابا لو سي بي سي كنديروا لا شارج غير ديال هذا العام هذا، ديال هذا ليكزيرسيس هذا.
انتبهوا معايا للشرح هنايا. دونك دوتاسيون d'exploitation aux amortissements. Amortissement relatif à l'exercice N+1 de janvier حتى لديسمبر. كنشدو لا فالور بروت ديال لي زيموبيليزاسيون عندنا هي اللي حسبنا هنايا، لو توتال ديال لي فالور بروت شحال كيساوي؟ هو 27476. كنشدو بشحال شرينا هادوك لي زيكيبمون اور تاكس اون اور تاكس، عندنا 27476. لامورتيسمون اش كيساوي؟ كيساوي لا فالور بروت فوا لو تو فوا لا دوري، ولا دوري عندنا 12 على 12 هي واحد، هي 27476 فوا 10% بتعطيني هي 2774.6، هي اللي غادي نحطو هنايا. كنحسبوا غير لا شارج غولاتيف ديال هذا العام هذا، ديال لي موا اللي خدمت بهم انايا، حيت السي بي سي كيقول لك غير لي شارج ديال هذا العام هذا. كونسوميت لي شارج، تخلصت ما خلصتش، اون فوا لا شارج تكونسومات خصني نسيزيها. لانتيغي، انتبهوا مزيان، لانتيغي دابا كيفاش كنحسبوه في لو سي بي سي ما عنده حتى علاقه بلو بيلون. كنرد البال انتيغي لا شارج افيكتيف دو ان بلس 1، يعني لي موا اللي كونسوميت في ان بلس 1، يعني غير لا شارج اللي كتسالني في ان بلس 1. اشنو كيفاش غنديرو حتى كنحسبو؟ كنرد البال لا دات دو رومبورسمون، لا دات دو رومبورسمون ولا لو موا دو رومبورسمون كنحطو في لاكس مثلا ديال طون، كنديرو ان اكس دو طون، كنحطو لو موا، كنغوماركيو لو موا ديال لو رومبورسمون باش نسيباريو اونتر دو بيريود. لا بيريود الاولى عندنا في هذا ليكزومبل عندنا لو رومبورسمون كان في جوان، دونك لا بيريود الاولى اونتر جوان، اونتر جانفي حتى لجوان. لو مونطون دو لومبران كان عندي هو 5000 درهم. entre juillet ou décembre le montant de l'emprunt عندي هو 4700. داكشي علاش كنسيباري entre les périodes، حيت ما كتبقاش عندي نفس لا باز دو كالكول. يعني من شهر 1 حتى لشهر 6 كونسوميت 5000 درهم ديال لومبران، من شهر 7 حتى لديسمبر كونسوميت 4000 غير 4700. علاش؟ حيت في جوان رجعت لا بنك 300 و 5000 ناقص 300 هي 4700. باش يخرج لي الانتيغي ديالي صحيح خصني ندير هاد لا سيباراسيون اونتر لي بيريود. نحسب دابا الانتيغي ديالي كيفاش كيتحسب. كنحسبوا لا بيريود الاولى، عاد كنحسبوا لا بيريود الثانيه. انا لا بيريود الاولى اللي قلنا هنا اونتر جوان حتى اونتر جانفي اي جوان كان عندي لو مونطون 5000 درهم. اذا غنمشي ندير 5000 درهم فوا 10% هو لو طو دانتيغي اللي عندي فوا لا دوري، وهاد لا دوري شحال عندي من شهر؟ من جانفي كنحسب حتى لجوان عندي 6 شهور، هي 6 على 12 زائد كنخدم بالاقواس زائد لا بيريود الثانيه شحال كان عندي لو مونطون دومبران؟ كان عندي 4700، دونك كندير 4700 fois 10% le taux d'intérêt ما كيتبدلش fois la durée اللي كونسوميت من بعد لو رومبورسمون. انا شحال كونسوميت؟ انا ليكزيرس عندي حتى لديسمبر، اذا من جويي حتى ديسمبر عندي 6 موا. سي جامي مثلا حبست في لو موا ديال اكتوبر غنحسب جويي اوت سبتمبر اكتوبر 4 موا، غندير 4 sur 12، ولكن بويسكو حبسنا في ديسمبر غندير 6 على 12 كتساوي هاد لو مونطون الاولاني كيساوي 250 ولو مونطون الثاني كيساوي 235. غندير لا سوم غتعطينا 485. هذه هي لا شارج دانتيغي اللي سيبورتيت انايا بوندون لاني ليكزيرسيس ان بلس 1 من جانفي حتى لديسمبر. سيبورتيت لا شارج اون شارج تحملت انا واحد التكلفه ديال 485 اللي هي غير ديال لانتيغي. دونك شارج دانتيغي 485 كنحطوها في لو سي بي سي ديالنا امبو اي تاكس puisque قلنا اننا خلصناها pendant une année دونك وريلاتيف للعام كنحطو امبو اي تاكس 110. اجيو منين كنجيبوها؟ كنرجعوا لي زاجيو فين لقيناهم، فين خدمناهم بلوتو، خدمناهم في لو تابلو ديال بودجي دو تريزوري. هاد لي مونطون كاملين كنمشيو كنديروا لهم لا سوم، كنديروا لا سوم ديالهم حنا سيبورتيناهم خلصناهم حنايا سون دي شارج، كندير لهم توتال كيعطيني 123.06. كنشوفوا الا عندنا شي شارج واحده اخرى كنزيدوها، ما عندناش كنحبسوا. كنديروا دابا لو مونطون، كنديروا التوتال ديال هاد لي زيليمون كاملين بيعطيني هو 29159.66، وعندي هنا لي فونت عندي 33200. الريزولتا من لو سي بي سي اش كيساوي؟ كيساوي توتال دي برودوي موان توتال دي شارج. غنروح ندير ابليكاسيون نيميريك، يعني 33200 ناقص 29000 و 159.66 غيعطيني لو توتال 4040.32. جو كومبار افيك لو ريزولتا ديال لو بيلون غتعطيني لقيت فيه 40,040.32. كاينه اون ديفيرونس دو 0.2 ديال الفيرغول. هذا ماشي مشكل، ماشي غلط، غير على حساب كاين اللي كيماجوري في شي بلايص عاوتاني كتماجوري ولا ما كتماجوريش، دونك كيوقع عندك مشكل. الفاصل هذا كيبقى ديما اون برانسيب سي كو اننا عندنا 40,040
40040. لا ديفيرونس اللي كاينه هنايا كاينه او نيفو ديال هنا في لو بيلون خرجت ليا 32، هنايا في سي بي سي خرجت ليا 34. ماشي عندنا غلط، غير حيت كاين عندنا دي مونطون فيهم الفاصله ودي فوا كتماجوري، داكشي باش كيوقع لنا هذا المشكل هذا. سينو كانوا عندنا ما كانش عندنا كاع الفاصله نهائيا، غنلقاو لي ميم مونطون، نفس المونطون اللي في البيلون هو في لو سي بي سي. ديما خدموا بحال هادي. دونك نعاود ننصحكم ونعاود نفكركم انكم خصكم تخدموا هكذا، تحسبوا لو ريزولتا ديال لو سي بي سي. دابا حنايا بدينا بلو بيلون ديالنا هو الاولاني، حسبنا لو بيلون، حسبنا الريزولتا ديالو، خرج لنا هذا. ملي جينا لو سي بي سي درنا راسنا بحال ما عندناش لو ريزولتا، وحسبنا عادي بحال الا اول غنبداو بلو سي بي سي هو الاول. حتى نتوما الناس اللي كيبداو بلو سي بي سي حسب لو ريزولتا ديالك ها هو لقيتيه، فاش تجي لو بيلون دير نفس الخدمه اللي خدمنا، ما تجيش تحت لو مونطون نيشان، جي خدم بخاطرك، صاوب لي زيليمون ديالك، تجمع لي توتال باسيف توتال اكتيف، وغدير توتال اكتيف موان توتال باسيف. لا ديفيرونس اللي خرجت لك هو لو ريزولتا، خرج لك داكشي بحال تبارك الله راه مزيان، خرج لك غلط. tu dois vérifier le bilan مثلا، بدا بلو بيلون، شوف واش لي مونطون اللي حطيتي واش هما هذوك، ما نسيتي حتى شي مونطون. الا كان هو هذاك كترجع للسي بي سي عاوتاني، شوف حسابك ديالك واش هو هذاك. ليكزيرسيس ديالنا سالا كيف شفتوا دابا. لو بيلون اي لو سي بي سي راه هما لي بارتي كي سون بلو سامبل. ردوا البال غير مع لي زيليمون اللي وريتكم اللي هما كيفاش كنحسبوا لي زيموبيليزاسيون ولا لامورتيسمون بور لو بيلون، كيفاش كنحسبوا لومبران وكنخرجوا كيفاش كنحسبوا لانتيغي باش نخرجوا لومبران جديد ديالنا اللي في هذا ليكزومبل كان هو 4700. ردوا البال كيفاش كتحسبوها، وردوا البال لانتيغي كيفاش كنحسبوه، لانتيغي ا بي. هذا بور لو بيلون. بور لو سي بي سي كنحسبوا، عقلوا مزيان على كيفاش كنحسبوا لي زامورتيسمون ولا شارج دانتيغي حتى هي ردوا معاها البال. دونك لا شارج دانتيغي ردوا معاها البال كيفاش كنديروا تنحسبوها، حيت كاين مشكل كيوقع مشكل في لانتيغي. فو سيباري اونتر لي بيريود، خصني ضروري نكتب بحال هاد ليكريتور هادي، لا سيباراسيون افون ولا لو مونطون افون لو رومبورسمون و ابري لو رومبورسمون. وصلنا دابا لا فان ديال لا فيديو. جيسبر كو تكونوا ميتريزيتو لي زيتاب بريسيدونت كاملين، وتبقى لكم غير هادي ما غتطلبش لكم بزاف ديال الوقت. المشاكل كيكونوا بزاف لي طابلو الاولانيين، حيت الا كانوا عندي صحاح راه انا غير كندير غير الغوكلاسمون ديال لي زانفورماسيون ديالي او نيفو ديال هاد لي طابلو بجوج. داكشي باش خصكم تردوا البال بزاف لي مونطون سورتو في لو بودجي دو تريزوري. وكيف شفتوا في لو بودجي دو تريزوري في لا بارتي التحتانيه ابري لو سولد، فاش كنصاوبوا لو سولد اون فوا كنبداو نحطوا سيتوياسيون ولا تريزوري انيسيال وتريزوري فينال، كيبداو عندنا المشاكل. خصنا نردوا البال بزاف لي مونطون ولي سين حتى هما بلوس هاد لي دوني اللي قلت لكم دابا كنستعملوهم كنحسبوهم، ولا لي مونطون اللي كنحسبوا بور لو بيلون بريفيزيونيل اي لو سي بي سي بريفيزيونيل. وان شاء الله راه غادي يكون خير.